ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن خاف وعيد. ليس العيد لمن تبخر بالعود، إنما العيد لمن تاب ولا يعود. ليس العيد لمن نصب القدور، إنما العيد لمن سعد بالمقدور. ليس العيد لمن تزين بزينة الدنيا، إنما العيد لمن تزود بزاد التقوى. ليس العيد لمن ركب المطايا، إنما العيد لمن ترك الخطايا. ليس العيد لمن بسط البساط، إنما العيد لمن جاوز الصراط.